ديري لنا crunchy cake، ديري لنا crunchy cake. راني حطيت لكم la recette، تبعوها معايا. هذاك le cake اللي من تحت فيه حبه بيض برك، غير خبوا la recette تاعو. ماشي لازم دائما ديروه crunchy cake، mais تلقاوه موسكوتشو تحبوا ديروه هكاك برك تاكلوه في القهوه، بزاف بنين وما يجيش كامل ناشف. تبعوا معايا كيفاش نديروه. شوفوا شحال شباب. نسحقوا الفارينه والكاكاو. الكاكاو هو اهم حاجة في هاد la recette، لازم يكون ذو نوعية بزاف مليحة. وانا ملي découvrit la marque تاع يافا هاد الصيف ما قدرتش كامل نبدلها، وكاين بزاف منكم اللي سياو الكاكاو تاعهم وعجبهم بزاف وبعثوا لي، يعطيكم الصحة. المهم تلقاو المقادير الجافه كاع مكتوبين تحت la vidéo. نخلطوهم ونزيدو عليهم حبه بيض، la vanille والسكر، الزيت والحليب. نخلطوا هاد المقادير. شوفوا، don't over mix، ما تخلطوش فوق اللازم، لا batteur لا والو، بال fouet برك قسمه يمتزجوا المكونات فقط. مع الاخر نزيدو لهم نص كاس تاع ماء سخون، انا زدت له one shot تاع قهوه. تقدروا ديروا قهوة سريعة الذوبان وتقدروا ما ديروش كاع القهوه، اللي ما يحبوهاش يديروا ماء سخون وحده. وخلطوا غير بالعقل وفرغوه في السنيوه تاعكم. donc نكتب لكم les dimensions تاعها تحت انا شحال استعملت. نخبطوه شوية باش يخرجوا الهواء والفقاعات كاع من هاد الكيك، وندخلوه يطيب على 170 درجه واحد 35 دقيقة 40 دقيقة تلقاوه طاب. انا هنا كانت نفخ لي شوية من واحد الجهه، نحيتو هذاك تنفخ باش يكون سطح مستوي، وقلبته في ال moule تاعي. هو ماشي لازم تشربوه، mais انا حبيت نشربوه بنص كاس حليب مع شوية قهوة. ومن بعد شوفوا تبعوني مليح، هنا عندي ملاحظة مهمة. السعوديين وخاوتنا العرب الاخرين عندهم واحد الانواع تاع الشوكولا بزاف ملاح، كي يذوبوهم يقعدوا دايبين تلقين روحهم، يديروا بهم crunchy cake يجيهم هايل ما يتجبدوش، ماشي كيما حنا اللي عندنا في الجزائر. اللي عندنا هنايا شوفوا صح يذوبوا ملاح يكونوا يبري، ومع تمتم تلقاهم عاودوا يجبدوا ويبسوا. تسمى انا هنايا j'ai préféré ندير صوص تاع الشوكولاته. سيت بزاف les sauces في حياتي، بصح هذه ابن وحده سيتها so far. راح نخليها لكم مكتوبة لتحت en détail. المهم نشربوا بها le cake تاعنا، نشخشخوه نعمروه قد ما نقدروا، لاخاطش البنه كاع راهي هنايا. وفي المرحلة الاخيرة نجيبوا كمية من ال feuilletine ونزيدوا عليها la sauce هذه اللي خدمناها ونديروا من فوق. ال feuilletine شرو ماركة تكون مليحه، على خاطر كاين واحد les marques لا ميدورو يبيعوهم بالميزان، تشريها تمتم تلقايها راح لا كاع تقرميش ولا طرية تقول ما شريتيش feuilletine. واللي خافت من ال feuilletine يكون عندها ما يكونش ماركة مليحة ولا واش ديري في الطبقة الاخرى، ما ديريش la sauce مع ال feuilletine، ديري chocolat à tartiner، سخنيها شوية في ال micro-ondes تلقى روحها كاعيتك وزيديها لهذيك ال feuilletine، ولا دوبي طابليطه تاع شيكولا زيدي لها شوية زيت وزيدي لها على هذيك ال feuilletine وفرغيهم من الفوق باش تقعد لك مقرمشه. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم la recette تاع اليوم، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله.